انا اللي بلف وادعك هدومك لحد ما تبقى نظيفه. امشي على البرنامج الصح وانا هطلع لك هدوم تلمع. ايه يا جماعه، انا باسكت مش مخزن هدوم، فضوني شويه، ده انا خلاص هفرقع. انا سر النظافه يا صاحبي، بس لو زودتني زياده هغرق الغساله رغوه. المكيال معمول لسبب. كنت 2 بقيت 1. فين اخويا يا جماعه؟ الغسيل ده عالم غامض. انا اللمسه الاخيره، اطرد الكهرباء الساكنه واسيب ريحه حلوه. الهدوم من غيري مش كامله.